مرة أخرى وليت معكم. كي داروا مثلا le salon هذاك تاع le salon international تاع ال tourisme، donc حنايا مثلا لو كان ماشي بومدين اللي دار l'infrastructure تاع السياحة من السبعينات حتى الان ما كان والو. donc كي كانوا يدخلوا les touristes يشوفوا l'Algérie يخلعوا، يشوفوا مثلا وهران، يشوفوا Alger، يشوفوا تيزي وزو، يشوفوا يخلعوا من واش عندنا l'infrastructure في السبعينات، لان دارين base. donc كاين كي حلوا هذيك المدرسة تاع تيزي وزو، حلوا المدرسة تاع لوراسي، ومن بعد حلوا المدرسة تاع بوسعاده، ومن بعد زادوا المدارس الاخرى هذه étatiques. La politique تاعهم، les mêmes enseignants اللي يحلوا هذوك تاع l'institut هذاك تاع تيزي وزو، حتى 30 ans après مازالوا يدوروا تما. donc عندهم، c'est vrai، راحوا l'étranger des enseignants، ما يكذبش، عندهم du bagage، ولكن تايا l'institut محلول في 71، ومن بعد la même technique، la même politique اللي راك تقاري نتايا. علاه بغيت نولي مثلا الوزير الاول ايمن عبد الرحمن راح للصالون هذاك تاع ال tourisme، الحاجة الوحيدة اللي شاف قال لهم ما كاش العربيه. معليش، donc العربية نقدروا نصلحوها. donc هذوك الناس مثلا tour opérateur، هذوك الناس عقلية تاع c'est des anciens. انت دائما c'est les mêmes gens اللي t'inviter باش يروحوا les salons et tout. انا j'ai participé deux salons ثما في ال tourisme، les mêmes. من بعد تجيب des gens، même الناس اللي تجيب c'est pas des gens vraiment اللي تفتح السياحة على العالم. Critiquيت واحد la vidéo تاع ايمن عبد الرحمن كي كان ministre تاع les finances، سقساوه مثلا على la devise، ومن بعد la réponse تاعو c'est une réponse يعني عيانه. قال لك حنايا ماشي بلد كبير هكذا للسياحة باش نديرو مراكز الصرف، ومن بعد يوصل ال CITEV هذاك ال salon international du tourisme des agences de voyage، ما على باليش est-ce que c'est le même nom اللي عنده. ومن بعد يهدر مع des tour opérateurs هذا يقول لهم راكم تغليو الاسعار، راكم ديروا هذا شوطاوي، critiquer السياحة par rapport على هذوك الناس. donc في كل البلدان السياحة عندك un organisme national وعندك des organismes هكذا locaux، هما اللي يشدوا كما نقولوا السياحة الحقيقية. مثلا هنايا في امريكا ما كاش un ministère تاع ال tourisme، ال ministère تاع ال tourisme نحاوه حطوه لكل ولايه، لكل ولاية عندها ال tourisme تاعهم. علاه؟ parce que هما اللي على بالهم l'infrastructure واش عندهم les potentialités تضاريس كلش. donc نتايا كدولة تروح ت critiquer agence de voyage تقولها علاه الاسعار تاعك غاليين، ومن بعد تروح n'importe quelle agence de voyage واش يدير؟ واش يدير؟ يدير des séjours la Turquie، la Tunisie، le Maroc، هذه كاين يعني معروفين les séjours، les randonnées تاع البلاد شوية et tout. ومن بعد يقول له هذاك الطفل، يقول لها كيفاش حنايا عندنا les potentialités منا من normalement ديرو. الا ما كاش سياسة nationale، الا ما كاش سياسة وطنية، impossible ال tourisme يتثقف ويزدهر. donc نتوما كي تقول مثلا ال prix لازم يهبط، ال prix لازم يهبط، donc la demande لازم تطلع. كي تطلع la demande كيفاه تطلعها نتايا؟ كيف تطلعها؟ Donc تطلعها مثلا لازم يجيوك les touristes، لازم الانسان الجزائري لازم تكون عنده ثقافة باللي يخدم 12 شهر ولا يخدم 11 شهر، يكون عنده un mois يروح للسياحه. انت ال newspaper هذوك الجرانن والتلفزه اللي راك تعطيهم الملاير، لو كان تقول كل واحد يدير ساعة ولا ساعتين مختصة للسياحة من كل الجوانب، لان السياحة هذه لو كان نبدا نهضر فيها ساعات وساعات، l'artisanat، la poterie، la bijouterie، le tapis، la robe. La robe، كي نقول la robe ماشي فقط la robe kabyle، أو عندنا القسنطيني، عندنا العاصمة، عندك تلمسان، وعندك الشاوي، عندك الترقي، وعندك هذو كاع. La culture هذه c'est des chapitres، des chapitres. ومن بعد تولي الماكله، من بعد تولي les restaurants، من بعد تولي الفنادق، تولي الطرقان، تولي مثلا la pollution. انت مثلا ما عندكش وقت وين تجي التراكتور يجمع الاوساخ، الاوساخ مرمية partout. Ça veut pas dire راني نكريتيكي، راني شفت بعيني les bouteilles partout، البلاستيك partout، واش من الطريق، واش من الناس اللي يخدموا في transport et tout. Donc انت يا سي ايمن عبد الرحمن، باش انت la politique تاعك تمشي وهذاك l'agence de voyage تقلل من les prix باش دير des séjours touristiques ولا thématiques ولا balnéaires ولا le Sahara ولا اي حاجة ولا الجبل. رحت لتيكجدا، الطريق مغلوقه، طريق عيان هكذا صغيرة هكذا، donc ال bus ولا كي تجي الطوموبيل ما يقدروش يجوزو فيه جوج في الطريق هذاك باش توصل الى قمة الجبل، باش تشوف المناظر اللي عندك ثم. ومن بعد توصل l'hôtel هذاك هش عيان، واحد ال paysage ما كاينش في la Suisse، mais كي توصل للمكان هذاك عيان، او عندك واحد 100 ولا 200 خدامه يدورو ثم، ما كاينش les touristes، ما كاينش اي حاجه، واحد المكان. ومن بعد نتايا، لان la politique هذه كون ديماريو فيها الناس تناقضني، ما تقدرش نتايا مثلا دير له un barrage منا، un barrage منا، l'armée et tout، تخوف الناس باش يجي. Donc يعطي، c'est vrai لازم نتاع la sécurité تاع البلاد، ولكن ما توضحش هذا، الناس تولي تخاف كي يشوفوا ثلاثة تاع les barrages تاع l'armée من كل جهة، يقولك هذيك باين مازال ال terrorisme، مازال لازم الاحتياط، مازال هكذا، مازال هكذا، تخوف الناس. Donc لو كان ندير la liste تاع الاشياء اللي لازم تخدمها قبل ما تهضر للسياحة l'agence de voyage، لان l'agence de voyage مسكين واش يدير لك؟ La majorité تاع les agences de voyage، OK، d'abord c'est pas des spécialistes تاع ال tourisme اللي يحلوا les agences de voyage، لان القانون عيان. Donc اولا كي تخرج من l'ORACI، تقرا في l'ORACI فقط، يعطيولك la licence تاع l'agence de voyage، هذا واحد. ثانيا كي تخرج من تيزي وزو، تيزي وزو، donc 3 ans après يعطيوك une agence de voyage. كي تخرج، كي تكون مثلا dans domaine، n'importe quel domaine qui est relié au tourisme ولا هناك une relation، quel que soit un boulanger ولا مثلا اللي يخدم في l'hôtel ولا un comptable، ولا تلقى العلاقة بين هذيك الخدمة وال tourisme، تبين باللي عندك 10 سنين تاع l'expérience، يعطيوك un agrément تاع l'agence de voyage. ثلاثة تاع الحالات: 10 ans d'expérience dans n'importe quel domaine، 3 ans d'expérience بالدبلوم هذاك تاع تيزي وزو، pas d'expérience بالدبلوم هذاك تاع l'ORACI. الدبلوم هذاك تاع l'ORACI اي واحد يدخل بالمعرفه، bien sûr des gens اللي ما عندهمش اي مستوى ما كاش، يدخل l'ORACI يخرج يكون عنده licence تاع agence de voyage malheureusement. Donc شكون اللي استحوذ على هذا المجال؟ Des gens اللي ما عندهمش اي علاقه مع السياحه، les agences de voyage، les tour-opérateurs، كلش. Donc اليوم مثلا نشوفوا باللي في sur le net تروح تقدر t'applier، تقدر تقدم طلب باش تولي guide، باش تكري une agence de voyage. Donc le système هذا مثلا، الدخول الى التكنولوجيا حاجة مليحه، ولكن l'instrument تاعو c'est la même chose، les mêmes lois. يقول لي كيفاه؟ C'est les mêmes lois اللي راهم يستعملوا فيهم. ما يقدروش يعطيو تحفيز للناس اللي تعرف السياحه، ما يقدروش مثلا يديروا مثلا une relation بين transport، بين les restaurants، بين الطريق، بين les artisans، بين les agences de voyage، بين الطائرات. ما يقدروش يديروا les relations هذاك باش يخرجوا لك un produit اللي يجي مثلا كسائح domestique ولا international يلقى روحو في البلاد هذه. Donc كي مثلا des régions يوصل 7 تاع العشية ما كان والو transport، والو. Donc تهضر لي تقول لي مثلا انا يكون سائح مثلا يجي يحكموا طريق هكذا، يحكموا في بلاصة ما يلقاش transport، ما يلقاش. Donc نولي الى un autre problème، c'est كيما نقولوا ال problème الكبير كاع. الجزائر البلد الوحيد اللي ما يعطيش les visas، OK، يحب لك. Donc انت باش تهضرني على السياحة d'abord لازم تبدا من هادو. كيفاه يجيوني des touristes؟ انا مثلا راني نقدم 12 مليار دولار الى روسيا، ياك هكذا؟ شحال من les Russes اللي يجيو كسياح للجزائر؟ 9000، 900,000، 900,000 touristes راحوا زاروا دبي. بين مصر ودبي 900,000 touristes. كي صارت هذوك المشاكل تاع مصر تنحاو من ثم، راحوا راهم يحوسوا على بلايص واحد اخرين، la Turquie. Donc انا مثلا كي يكون عندي شريك في l'armement راني نعطيله 12 مليار دولار، est-ce que هو يعطيني en contrepartie quelque chose؟ اي 900,000 touristes هادو اللي يروحوا لل Moyen-Orient علاه ما يجيوش عندنا؟ La Chine وحدها عندها 1 million de touristes هادو اللي يجيوك لو كان عندك l'infrastructure. عطيت نتايا des agréments تاع يقولوا لها les ZET، les zones d'expansion touristique، يعطاو هادو des gens incapables، ما يعرفوا ني السياحه، ما يعرفوا والو. واش يدير لك؟ يدي قطعه، لان les ZET هادو راهم تقريبا البحر. Donc انت باش تروح تبني مثلا، تروح تبني، هو تاخذ من وزارة السياحه، تاخذ الاذن باش تبني un complexe touristique على البحر، ومن بعد تروح تبني، تبدا تبني، يجيوك les domaines يجيوك لا لا، ودخلت ماشي على littoral اللي بغيت تبني. Donc يروح يجيب l'autorisation من les domaines، بعد يقولوا لا لا، لازم تجبد انت ال projet تاعك او دخلت لهنا. ومن بعد يجيو هذوك تاع ال littoral يقول لك لا لا، ما تقدرش تبني. بيناتهم ثلاثة تاع les directions ما تفاهموش وين يحطوا هذيك la zone d'expansion touristique هذيك، بين ال littoral والناس اللي حاكمه الداخل. وبعد واش يدير؟ يجري يجري يجري، ما يلقاش روحو يبني، يروح يبنيها فيلل ولا يبنيها des appartements عيانين. راح ال projet هذاك في 60 داهيه، ولا يبيعها. عندنا le littoral. لو كان تبني هكذا des bungalows، des zones touristiques، تبني les complexes touristiques et tout. شوفوا الدنيا كاع كيفاه بناو ال littoral تاعهم، غير حنايا اي littoral تروح عنده ولا دير un port مثلا، يعني الشباب، يعني pour des bateaux صغار هادوك يجيوك مثلا من اسبانيا، من ايطاليا، من اي بلد، يجيوك des bateaux صغار هادوك يقاريو كاع ثما، يستاسيونيو. نزيد واحد la vidéo.